صباح الخير لجميع المشاهدين يلي عم يتابعونا اليوم بحلقة جديدة من نور جديد عبر فضائية نور الشرق. اليوم الخميس 21 أيلول، عم نودع فصل الصيف ونستقبل فصل الخريف يلي بترسم الطبيعة من خلاله أجمل لوحاتها. اليوم رح يكون عندنا مواضيع عن ال back to school بالفقرات اللاحقة، أما هلأ رح نستقبل السيدة مارينا مخيبر. صباح الخير ست مارينا. صباح النور. كيف صحتك؟ صباح. كيفك أنت والخريف بداية؟ لا بحبه، بحب الخريف، ايه طالما قاعدة بالجبل ما عندي مشكل الا بالثلج. احلى شيء هلا بتعرفي هيدا النسيم الحلو، هلا احلى طقس بالجبل طبعاً. وحتى على البحر بعد المي دافيه، إيه. فحلو نستفيد بعدنا من هالطقس، طقس لبنان الحلو كثير. ما هو الحلو بلبنان انه في تنوع بالطقس، بتضلك تشتاقي انه تنطري. بالفعل، وكل فصل احلى من الثاني. صح. نعم ست مارينا، حضرتك معنا اليوم لحتى نحكي عن المؤسسة لوبام يلي حضرتكم مؤسسينها، حضرتك وزوجك النايب غسان مخيبر. بداية بتحب نشوف الفيديو أو إذا بتحبي؟ هي جمعية لبنانية لنشر الموسيقى الأوركسترالية، اسمها لوبام. نعم، خلينا نشوف الفيديو ونرجع نحكي. It all began with an oboe and a dream. In 2008, our dream came true in spite of troubled times. Since then, we have been teaching music for Lebanese youth nationwide and for free. We have organized musicians and bands playing quality music that has brought joy to homes and towns. Our resolve and hard work helped us grow from a few committed founders with a few instruments into LeBAM, the Lebanese Band Association for the Promotion of Music, a nonprofit organization set on developing a national network of music bands. Beyond the pleasurable tunes, LeBAM is mostly passionate about the power of music to develop core values among its members and the community. Because performing music together teaches collaboration. Because playing different styles on different instruments with musicians from various backgrounds illustrates the richness of diversity. Because excellence in music develops a profession that generates income. Because music, just music, promotes culture, creativity, and self-esteem. Today, about 350 music students, each given an instrument by LeBAM, learn music for free. They practice for 3 hours every week under the supervision of about 30 professional teachers and conductors in collaboration with the National Conservatory. They all meet in regional centers, Beit Murray, Baskinta, Baklin, and Tripoli. They are rapidly growing, hoping to reach 10 centers throughout Lebanon and ultimately reach all schools. So far, LeBAM has proudly developed 8 community bands, a jazz band, and the National Youth Concert Band, formed of 54 members who have performed in prestigious venues such as the Victoria Hall in Geneva and the Betadine Festival. LeBAM also manages a unique public music library and the International Summer Band Camp, a distinctive 8-day music training workshop. With your support, we hope to keep growing in order to positively transform the lives of Lebanese youth and change Lebanon's image to match the harmonious music performed by the LeBAM bands. نعم، اليوم شفنا هالفيديو. اليوم أي مشروع بيبصر النور هو بيكون بالبداية مجرد فكرة. صح. فكرة مين كانت هيدا المشروع؟ هو غسان زوجي النايب غسان مخيبر. نعم. هو بيحب كثير الموسيقى كان وبعده أكيد. نعم. فكان حلمه إنه يتعلم موسيقى، إنما على عمر متقدم بلش الموسيقى واضطر يوقف يرجع. بقي هالحلم براسه إلى أن بتعرفي لأنه نحن ال but الأخير هو يصير التعليم إلزامي بالمدارس ومجاني. فبلشت بأوركسترا صغيرة من 40 تلميذ ببيت مري، وكانوا كل تلميذ يتمرنوا، كل تلميذ، كل 4 تلاميذ على آلة. نعم. بالأول. هلا صرنا 450 تلميذ. Wow. وكل تلميذ عنده آلته وكله مجاني. نعم. نحن بنقدمه مجاني، انه نحن بندفع عليه. فبلشت هيك الفكرة، لانه على اهمية الموسيقى كمان، مش بس لانه الموسيقى بتقضي وقت حلو وبتتسمع على شيء حلو وبتخفف ال stress، انما الموسيقى بتعلم مثل ما شفنا بالفيديو، بتعلم values ما بتتعلميها يعني بمطارح تانية. نعم. هالتلاميذ اللي عنا اياهم من 10 ل 18 سنة، واوقات عم بيكونوا اكثر كمان، يعني لانه عم نقبل كمان ناس، يعني الاهالي اوقات عم يجوا بيتسجلوا، عم يجوا الاصحاب بيتسجلوا. نعم. عم بيتعلموا بطريقة مختلفة. نحن تلاميذنا مسجلين كمان بالكونسرفاتوار، مثل ما شفت حضرتك انه نحن بالتعاون مع الكونسرفاتوار بلشنا هالجمعيه بال2008. كل اساتذتنا اكثريتهم من الكونسرفاتوار الوطني اللبناني، وتلاميذنا بنشجعهم يتسجلوا لان بالكونسرفاتوار بيتعلموا انفرادي، يعني لوحدهم مع الاستاذ. نعم. انما هون عم بيدقوا باوركستر. الدق باوركستر، دق الموسيقى باوركستر بيعلمهم يحترموا الاختلاف، لانه هون عم بيدقوا آلات مختلفة، اصوات مختلفة، بيعلمهم الدقة لانه لازم يكونوا كثير دقيقين بال note اللي عم بيدقوها، بيعلمهم كثير اشياء ما بيتعلموها غير مطرح. عم بينبسطوا، عم بيكونوا ب group، عم بيتشاركوا الاشياء اللي عم بيتعلموها، مش بس عم بيجوا بيسمعوا ال leçon بيروحوا على البيت. هلا نحن كان عندنا فرع واحد ببيت ماري بلشنا فيه، هلا صار عندنا 5 فروع. اسم الله. عندنا الاربعة اللي موجودين هون، وفي عندنا jazz band كمان، كمان بلشت من سنة. هودي للتلاميذ المتقدمين وللتلاميذ اللي من تلاميذنا بيحبوا يعملوا جاز كمان، وكمان بيروحوا على هذا الصف اللي هو كل ثلاثة. وزيادة عن هيك نحن عندنا كثير نشاطات بنعملها، بس لحتى اعطيك شوي فكرة مثل ما انقال بالفيديو، نحن الاوركسترات تبعنا هي اوركسترات آلات هوائية وايقاعيه، donc بيسموهم harmonic bands. انما الله راد بال2018 اللي بيكون هو عيدنا العاشر، رح نبلش باذن الله symphonic band اللي هو اوركسترا سيمفونية للتلاميذ مع آلات وتريه. ناطرين هلا مساعدة معينة، يعني ال funding، وان الله راد بنبلش بجانفيي. نعم. رح يكون في تلاميذ اكيد اكثر من ما هلا موجودين، وهذا المشروع عم يكبر اكثر واكثر واكثر، وعم نتوسع بلبنان، عم ينطلب منا بفروع كثيرة بلبنان. كمان يعني هيدي الشغلة بتبسط، لانه قد ما فينا نوصل الموسيقى للناس، وخصوصا بمناطق، يعني عندنا فرع ببعقلين، عندنا فرع بطرابلس، اللي هن مناطق بتعرفي اوقات هيك شوي بتقولي يقف طرابلس، اول شيء بعيدة، بعدين كان بلشناها كان بعده الاشكالات بطرابلس. نعم. وفي من جميع يعني في صعوبات، مش كيف ما كان عم ينفتحوا طبعا الفروع. طبعا، بس هيدي رسالة بتعرفي انه نشر الموسيقى. نعم. الاوركستراليه رسالة، لانه بتجمع العالم، بتجمعهم بيصيروا عائلة، وهلا بنسميهم عائلة لبام. شو حلو، عرفتي؟ يعني شو هالحلم هيدا، يعني عم بتخيل لو الفكرة اليوم لو ما بتتنفذ، لو بنحلم باشياء وما بننفذها، قد ايه بتكون الحياة عن جد ناشفة. يعني بالفعل يعني هيدي رسالة بتجنن، يعني مش معقول شو حلوة، انه اليوم لو بتعطي مساعدة لشخص مش مثل ما تعلميه. صح. تعلميه شغله. صح. بترافقه كل حياته. صح. بالفعل. بعدين نحن الهدف منا كمان، يعني بس لحتى يعني الناس يعرفوا كمان انه الموسيقى منا بس تسلية ودق موسيقى هين بين بعضهم. نعم. في عندنا تلاميذ صاروا عم يدقوا مع الاوركسترا الوطنية بالكونسرفاتوار، يعني صاروا عم بيشتغلوا، وفي منهم عم بيعلموا. عندنا صار 5 من تلاميذنا صاروا عم بيعلموا، يعني لهم 10 سنين معنا. فهود التلاميذ كمان عم بيعملوها شغله، يعني عم بيشتغلوها. هيدي كمان هدف لنا، يعني منا بس نحن عم نجيبهم بس ليتسلوا، يعني كانوا عم بتعلموهم مهنة كمان. طبعا هي مهنة، اوقات عم بتكون حد التعليم اللي عم بيتعلموه هن شخصيا. نعم. بيطلعوا argent de poche ومش غلط. ودق الموسيقى كمان هي علاج مثل ما بتعرفي حضرتك. في دراسات هلا كثير عم بتصير ال music therapy. نعم. العلاج بالموسيقى هلا صار كثير اخذ رهجه. نحن بلشنا من 5 سنين، انا بلشت مع لبعم من 5 سنين، ومن 5 سنين بلشت بمشروع مع اشخاص مسنين. عملنا concert، ظهرنا 12 شخص، 13 شخص مسنين من دار راحة، من دارين راحة، وغنوا على المسرح. غنيت انا معهم وقتها على المسرح، كان ب 25 اذار ب 2012 13. donc كان شيء بالنسبة لهم، واكثريتهم حفظوا التراتيل او الاغاني لانه كانوا يعرفون هن وشباب وصبايا، لانه في منهم صاروا بعمر كانوا عم بينسوا. نعم. فهلا في دراسات كثير بتقول انه الالزايمر عم بي مش بيطببوه، انما عم بيساعدوا الناس اللي عندهم الزهايمر يشغلوا ال mémoire تبعهم بالموسيقى. Wow. بيذكروه، ايه، لانه بالموسيقى بتتذكري اشياء القديمة. فعلا. لان الاشياء اللي جديدة بتصير تنسيها. صح. نعم نعم بالفعل، يعني بتحسي كانه الغنية في اغاني معينة هن بردوك بتذكرك للطفوله ولا صح. صح. نعم بالفعل. فهلا عم يعملوا علاجات بالموسيقى، يعني عم كثير عم تنفع هالاشخاص حد الادوية طبعا. نعم. في كايات معينة، انما وشغله ثانية كمان، هلا نحن بلشنا السنة الماضية، لنا سنة كانت شغله جديدة علينا، انما هلا عم نتقدم فيها وعم نتعلم كثير كيف نتعاطى مع هالموضوع. بلشنا مع اشخاص ما عندهم احتياجات خاصة، كمان هذا علاج لهم، لانه هي طريقه بيقدروا بيعبروا فيها. يعني عندنا اشخاص، اولاد يعني عندهم اعاقات عقلية وجسدية، انما الجسدية ما في مشكل، بيتاقلموا مع الالات، انما الاشخاص اللي عندهم اعاقات عقلية صعب شوي بالاول، انما عم بيتعلموا يقدروا، بتساعدهم يعبروا. حلو. لان في طريقه، يعني في طريقه معينة بيقدروا يعبروا فيها، وكل شيء له علاقة بالفن، الرسم، المسرح، الغنى، الموسيقى. نعم. بيقدروا بيعبروا فيه عن شو عندهم جوا. نعم. وعم بيكونوا كثير مبسوطين وعم بيدقوا باوركستر كمان. عملنا حفلة بوحده من نشاطاتنا نحن، هي مخيم الصيفي، مخيم الموسيقى الصيفي يلي بنعمله على 8 ايام بس موسيقى. والسنة الماضية وهالسنة كان عندنا مجموعة أشخاص ذوي احتياجات خاصة، وهلأ نحن عم نحضر لحتى بالسنة الدراسية الجاية إنه يكونوا موجودين كمان معنا بالسنة الدراسية، مش بس بالصيفية. نعم. وهذا الشيء كثير حمسهم، لأنه كان أول مرة بعيشوا هالاختبار هيدا، إنه مع group عم بدقوا، لأنه في منهم معلمين موسيقى بدقوا لوحدهم. في صبية بتتعلم بيانو، ما بتقشع، بتتعلم بيانو، بتدق بيانو كثير حلو. نعم، فكانت expérience كثير حلوة لها انها كانت بمجموعه. وجايين هلا هن على النشاط اللي نحن هلا رح نحكي عنه، اللي هو لنهار السبت. نعم، خبرينا عن نشاط نهار السبت. من نشاطات لبم، بتعرفي بنجرب انه كمان نشجع تلاميذنا على كثير اشياء، وبما انه الموسيقى كمان ثقافة، في عدة ثقافات، يعني بلدان بيقدروا. نعم. نتعلم من ثقافة هالبلدان. نعم. حضارة البلدان. فعنا السفارة اليابانية بلبنان حبوا انه يعملوا هالمبادرة ويقدموا لنا exposition او نهار ثقافي ياباني. فنحن حبينا انه هالتلاميذ تبعنا يستفيدوا من هالنهار، وحضرنا نهار كامل. هيدي البروشور تبع. نعم. نعم. هيدي البروشور رح تكون بمدرسة البرومانا High School، يلي بنتشكرهم، بنتشكر السفارة اليابانية لهالجهود اللي عم بيعملوها، لأنه رح تكون exposition. كل مين مدعو لها؟ Pardon؟ تلاميذنا. نعم. وتلاميذ البرومانا High School، ومفتوحه لكل التلاميذ. نعم. الاولاد اللي بيحبوا انه يتعرفوا اكثر على هالحضاره وعلى هالثقافه اليابانية اللي هي مختلفة عن الثقافة العربية. نعم. فرح يكون في العاب، رح يكون في exposition كبيرة، في خطاط رح يعلمهم كيف يكتبوا اسمهم بالياباني، بياخذوا الصورة. هيدا حلم عند الاولاد. طبعا طبعا. ورح يكون في كوستيومات يجربوهم، كيمونو بيجربوهم، بيتصوروا فيهم et cetera. ورح يكون في كتير العاب واشياء، في stand سوشي، الناس اكيد بيحبوا السوشي. وفي اهم شغله، اهم partie اللي هي اول partie 10:30 على بكره، رح يكون في concert موسيقى يابانية. تلاميذنا المتقدمين رح يدقوا قطعتين موسيقية يابانية، ومن بعدها في فرقه يابانية رح يدقوا تقريبا نص ساعة موسيقى يابانية لحتى يعرفوا التلاميذ الموجودين والاهل، لانه نحن كنا حابين كمان انه الاهل يشاركوا بهال event. نعم. رح يكونوا عم بيعرفون على هالموسيقى اليابانية اللي هي مختلفة عن الموسيقى الغربية اللي بدقوها، انما قريبه شوي للموسيقى الشرقية، فيها هيك شوية. فمن بعدها رح يكون في ورش عمل، رح يكون في ورش عمل بعده اشياء، من بيناتهم موسيقى اليابانية للاشخاص يلي ما كثير بيعرفوا بالموسيقى، لانه في تلاميذ من المدرسة مثل ما قلت لحضرتك. نعم. وتلاميذ من برات ال domaine، يعني حابين انه يتعرفوا اكثر. رح يكون في شيء اسمه ايكيبانا، يلي هن ال arrangements floraux، يعني ال arrangement الزهور على الطريقة اليابانية. ورح يكون في الكروميه يلي هو التابلويات الورق. الياباني، رح ينعملوا، يعني بيعملوهم وبياخذوهم معهم. ورش عمل رح ينعملوا كل النهار تقريبا 3 صفوف. التلاميذ يعني بيعملوهم، التلاميذ والاهل، رح يكون في شخص عم بيعلمهم كيف بيعملوهم وبياخذوهم معهم. مهم كثير ال event طبعا، وهو المغزى منها كلها انه تلاميذنا لنا كذا سنة بنوعدهم بهالظهره الكبيرة، فنحن عازمين كل الفروع تبع لبنان. يعني جايين من بعقلين، من طرابلس ومن بيت مري ومن بسكنتا حتى يحضروا هال event ويقضوا هالوقت سوا، يتسلوا، يلعبوا، يدقوا موسيقى، رح يجيبوا آلاتهم الموسيقية ويقدروا يدقوا. يعني رح يكون نهار تسلية، إنما بنفس الوقت ثقافة، وعم بيعرفوا الناس كمان عن جمعيتنا شو بنقدر نعمل، بما انه رح يدقوا قدام التلاميذ من عبكره. نعم، ندعيكم اذا بتحبوا تجوا. نعم. وبندعي من خلالكم كل الاشخاص، كل الاولاد، كل العيال اللي عندهم اولاد بحبوا، اكيد مش اقل من 12 سنة لحتى يقدروا شوي يتعلموا اللي عم بيصير، بيجوا وبيشاركوا، بيتفرجوا. رح يكون شيء كثير كثير حلو، كثير شيء مميز على الاكيد. طبعا. ست مارينا، يلي حابب يفوت بالاكاديميه، في مجال بعد انه اطفال ينتسبوا للاكاديميه؟ صراحة انا بقدر بعطيك رقم تليفون بياخذوا معلومات زيادة، الاشخاص اللي already بيعرفوا موسيقى بنستقبلهم، بينعمل لهم audition، بينعمل لهم فحص، وبينعرف باي niveau بينحطوا. نحن بنبلش باول جمعه من اكتوبر صفوفنا. نعم. انما تلاميذ جداد عم ننطر كل سنتين لحتى شوي يكونوا يعني قلعوا شوي التلاميذ المبتدئين. نعم. هالسنة ماني اكيد رح نبلش صف جديد الا اذا كان عندنا عدد كبير. نعم. اجمالا ما بنبلش غير ما يكون عندنا تقريبا 100 شخص. نعم. انما رح اعطي رقم تليفون. نعم. 03 73 79 26 اذا بيحبوا ياخذوا معلومات زيادة، او كمان 03 73 78 7 6، خلينا على اول واحد اللي هو رقم، بنضلنا على اول رقم. ايه خلينا على اول واحد. وفيهم يفوتوا على ال website اللي بين www.lebam.org. نعم. بياخذوا كل المعلومات. نعم. وفي ارقام تليفونات بيقدروا يتصلوا فيها، وفي كونسيرات انعملت قبل ممكن نشوفون. طبعا في نحن كل سنة كمان مشكورين مهرجانات بيت الدين، لانه نحن كل سنة بما انه عندنا فرع ببعقلين، تلاميذ بعقلين، لنا 4 سنين بلشنا فرع بعقلين، وقت ما بلشنا فرع بعقلين عم بيكون عندنا فرصة انه ندق بمهرجانات بيت الدين بالصيفيه، concert ببلاش، انما عم بيكون مفتوح لل public كله، وعم بيكون عندهم chance يدقوا على مسرح international. يعني بالصيفيه بيكون بختام المخيم الصيفي، بيكون محضرين program ضمن 9 ايام، program معين بيندق. وفي سنة تعاوننا مع كورال الفيحاء بطرابلس، عملنا concert زكي نصيف. كانت اول ما نحن كمان يعني ما كثير عندنا غنى، اكثر شيء نحن بنشجع الموسيقى للموسيقى. والفيحاء كانوا ما كان عندهم expérience قبل يدقوا مع موسيقى، لانه هن بيدقوا a cappella من دون موسيقى. كانت اول تجربه لإلهم ولا إلنا، مع نحن مع صوت وهن مع موسيقى. فكانت كثير حلوة، كانوا تقريبا شيء 150 شخص على المسرح. نعم. ست مارينا، تعرفت عليك أنا بال TFI، الحياة حرة بلا تدخين، واليوم عم نتعرف على لبام. خبريني هيك شوي بس، شو هي قضية مارينا؟ القضية الأساسية عندك يعني. بتعرفي أنا في يعني أنا من قبل، من أنا وكثير صغيرة بحب في أشياء كثير أعمال بحب أعملها، قضايا بشتغل عليها. إنما في قضية يمكن كثير كثير بتعنيني، قضيتين بيعنوني. أنا بلشت بلبام لأنه كان عندي مشروع، بلشت بالغلط بلبام وتعرفت على زوجي من خلال لبام. نعم. وكان أحلى مشروع يعني. نعم، وعلى كل حال أنتم كثير يعني بتشبهوا بعض بالأخلاق الحسنة يعني. ميرسي، كلك ذوق. بس أنا قضية كثير مهمة بالنسبة لإلي هي المسنين. فأنا بلشت بلبام، كنت جاية عم بعرض على غسان مشروع مع المسنين، وهيك بلشت بقى عملنا concert مع المسنين، بدل ما نحن نروح ندق عندهم ظهرناهم. فكانت expérience كثير حلوة. وهلا لبام بلشت département جديد اللي هو زيارة الأشخاص المرضى وخصوصا المسنين بدور الراحة. كل سنة صار عندنا أصلا group، كل حدا عنده شوية وقت بنظبط مشروع وبنروح. نعم. بندق بالمستشفيات وبدور الراحة، أوقات ببيت شخص عايز إنه حدا يجي يدق له، لأنه مثل ما كنا عم نقول إنه الموسيقى therapy، والموسيقى بتريح بالنتيجة. يعني الأشخاص اللي عم بيتعذبوا أو مرضى أو مزعوجين منهم قادرين يظهروا تيوصلوا لها للموسيقى، عم نوصل لهم إياها لعندهم. قضية التدخين هذا قضية كبيرة، لأنه أنا برتل ومن أنا وصغيرة بنزعج كثير من الدخان، وكمان هيدي قضيتي يعني على جنب، إن كان بجمعية أو بلا جمعية بحياتي كلها ككل مناضلة. وزوجي كمان نفس الشيء، لأنه هو كمان بينزعج كثير من الدخان. هيدي كثير كثير بتمسني هالقضية، مثل ما قضية المسنين بتستفزني وقت اللي بشوف المسنين المتروكين. هلا اكيد في اشخاص بيهتموا، انما صار اقل بكثير من ايام زمان. نحن كنا يعني بايام جدودنا، انا بتذكر ببيتنا كيف جدي وستي وعمتي نعم. يعني بتعرفي في اشخاص بي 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 هيك بيمسوكي، يعني امي بعرف كيف كانت عم بتعامل الاشخاص المسنين بعائلتنا. بنقهر بس شوف المسنين وقت نروح نزورهم بيكونوا متروكين وبينقهروا، بينبسطوا انك تجي بس تسالي عنهم او تعطيهم شوية وقت تسمعي لهم، عرفتي هيدي الشغلة كثير هيك بتدقرني. وشغله الدخان كمان، لانه بتعرفي مدام منال انه انا بحترم كل شخص وهو حر بتصرفاته، انما في حرية الثاني يلي هي ما له حق يلي المدخن ما بيحترمها. مش الكل اوقات، مش الكل، صح. نعم. انما في اماكن بتعرفي في حرية، يعني في حدود لحرية الشخص، وفي اشخاص حرين انه ما يدخنوا. صحيح. يعني بما انك فتحت الموضوع. نعم، على كل حال يعني بوجود اشخاص مثلك ومثل زوجك يعني بدل البلد بالف خير، وبدل عنا امل انه هالقوانين تتطبق ان شاء الله يوما ما، طالما في مناضلين بدنا تعاون. نعم. هيك موجودين يعني شي محل معين. ست مارينا، انا بشكرك كثير على هاللقاء، وأنا كمان على امل نعمل حلقات ثانية بغير مواضيع. مشاهدينا فاصل وبنرجع.